البنات صباح الخير. شوفوا اليوم السبت وفيقت لي بكري بنتي. اليوم شحال الساعة؟ 6:30. ها هي باقا كتفركل حدايا، وعندي rendez-vous فواحد le centre حتى 12:30، ce qui fait دابا هي نط خاصني نمشي نجمع الدار ونقاد ونشوف اش غنطيب ونشوف شنو كاين. البنات، من بعد ما توقت ونضت وحكيت حاشاكم les toilettes وجمعت الدنيا شوية حيت باقي الحال بزاف، دوز الجفاف على الدار، عاد غادا نمشي ناخذ قهيوه ان شاء الله. وهنا البنات، بعد ما دوزت الجفاف جيت غناخذ قهيوه، عاد ان شاء الله غندير مبخره، ندير شوية العود في الدار كيعجبني. واخا دابا راه فايقه غير انا وبنتي، راجلي وولادي باقي ناعسين. هنا البنات، من بعد ما ساليت التجفاف وتبارك الله ساعد جمعت الدار دغيا، وراه باقي الحال، باقي النهار طويل، غادي ندوز ندير ولاد المبخره في الدار كلها. الغدا ديالي تا هو واجد البنات. دابا يا راه باقي الحال، غادي ندخل نضربها بتدويشه، عاد غادا نخرج باش ندي بنتي للطبيب. البنات، هانتوما دابا 10:30 وباقي النهار. طيبت غداتي والدويره تجمعت وكلشي. هي الصراحة كنت باقا باغا نعس، ولكن دارت فيا خير بنتي ملي فيقت لي في هذيك الوقيته. هانتوما 10:30 باقي، ودابا غادي ان شاء الله نمشيو la clinique فين كاين ال médecin. والبنات، مني كملنا من المعارف من la clinique، دابا يا غنمشي لبنو تاشفين ان شاء الله، تاشفين مول، نقضيو فيه شي اغراض. هانتوما معايا، هانتوما مونسيدي وكنتساراو. الله يحد الباس، كان اليوم ال clinique شوية عامر. الله يشافي الجميع البنات، والله يعطيكم صحيحتكم ويخلي لكم وليداتكم واللي عزيز عليكم. ها هو باقي النهار، دابا 12 pile، وحنايا باقي الخايدين. غنقضيو ان شاء الله اغراضنا. واحد كي profiter اليوم، عنده week-end، كي profiter le maximum. البنات، مني فتنا تاشفين مول، جينا لهنايا نشوفوا واحد le cabinet d'orthophonie، حيت دايرين comme un summer camp كاين هنايا في هاد la résidence. نشوفوا البنتي حيت la semaine prochaine ديال les vacances قال لك دايرين un summer camp. donc انا كنصحكم في بلاصة ما يدوز داك le summer camp في la peinture وداك الشيء، quand même الناس اللي عندهم، بالنسبة للناس اللي عندهم un problème d'expression ولا عنده un problème، un retard d'apprentissage، كاين هاد le summer camp كيف تقدروا تستافدوا منه، تجيبوا وليداتكم منها كي يعالجوا شوية داك المشكل ديال ال vocabulaire oral. هو كاين هنايا في résidence نيل، بولفار بنو تاشفين، résidence B. ودخلنا للدار باش نحطو غديوتنا. البنات، هنا من بعد ما تغدينا، الحمد لله اللي قسم الله، اللهم لك الحمد اللهم لك الشكر. عندنا واحد الزيارة لواحد السيدة مقربة مني، عيانه، الشكوى الله، ترست من يدها، وهذه شي 10 ايام وانا كنقول اليوم غدا، اليوم غدا غادي نمشي. المهم اليوم كتاب، وبغيت كي قلت لكم نحيد عليا ال maximum في هذا ال week-end. donc غنمشي لل pâtisserie اللي قلت لكم عليه وندي بلاطو معايا، وهانتوما تانتوما غاديين معايا تشوفوها. البنات، انا في الكراج دابا يا باش غادي نمشي. هذا هو البلاطو اللي خديت، دابا تشوفوه معايا ان شاء الله. البنات، انا وصلت الحمد لله، ودابا يا غادي نمشي عند السيده. سد الطوموبيل وها انا غدا ان شاء الله. الله يتف. البنات، انا عاد وصلت وانا دابا غادا عند السيدة ان شاء الله. شوفوها كيف بقات. الله الضو. وها هو ال goûter ديالنا البنات، كبه ديال اتاي معتبره، البلاطو اللي ديت راه هو الفاكهه، الكيك، المسمن، الخير كله عندكم.